اني اول مرة اخذ رقم من ولد. اوف لو تشوف، انت سحرتني بجمالك وبعيونك وبكل شي، كل شي كل شي بيك سحرتني. قابل انا ايش عندي غيرك؟ يما فدوة طولك اروحن يا عمري انت. اني ابد ما رايحة للمولات ولا شايفة اصلا يا عمري، بحياتي كلها ما ماخذة رقم من ولد، ولا اطلع من البيت، ولا اندل المول وين صاير، ولا شايفة شكل المول. صديق ايش وقت نتزوج ويصير عندنا جهال؟ الله يما يما يما، ايش عندي غيرك؟ ابو جهالي انت يا بعد قلبي، يا بعد قلبي حبيبي. ماما تدق علي لان ماما بالدوام، اعتقد تريد اسوي غدا، اطبخ شي اسوي. okay حبيبي، يلا بعدين نتخابر، bye bye. وين انتي؟ يلا حضري نفسك، خلينا نروح للمول. اقول لك جيبي وياك علاقة للارقام. okay حبيبتي، يلا تشاو.